هاي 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 عاوتاني على البرايمات وعلى الميعنات وعلى الالوان جداد. تبارك الله ما شاء الله، دخلوا شكيلات جداد في هاد العواشر. كاين شو هاد الزواقه ديال هاد البرايمه كي دايرة، الطبيصلات هانتوما اشكال والانواع، كاين مربع، كاين مزيوقين هانتوما دوك الزويقات زوينين في الجناب. هذا ديكور جديد ما شاء الله. لا لاحظتوا البنات بزاف ديال المويعنات دخلوا جداد في هاد الشهر شعبان، الحمد لله اللهم لك الحمد، خيرات كثيرة. السلام عليكم خوتي خواتاتي المشاهدين، اهلا بكم وسهلا في فيديو جديد ونهار جديد. كيف ما العادة نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على حبيبنا رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا وشفيعنا عليه افضل الصلاة وافضل السلام. جيت نشارك معكم كاين بعض الحوايج مصولدين promotion في مرجان. قلت علاش لا ما نشاركوش مع خوتي العزاز، راكم عارفين مهما كانوا عندنا المواعن، مهما كان الانسان العام كامل هو ما كيلاحظ والو في الكوزينة، ولكن فاش كيقرب شهر الكريم اللي هو شهر العبادة والغفران وقراءة القران والتسبيح وقيام الليل والتراويح، يكونوا على حسهم وطريقهم والصداقة وتقرب من الله عز وجل. كيكون بنادم كيحماق على المواعن والفوطات، شوفوا كي دايرين تبارك الله. وكاين حتى promotion كيف ما قلت لكم في مرجان. ما تزقلوش البنات هاد الفرصة. بالنسبة للمويعنات راهم صراحة ما كنحتاجهمش غير في رمضان، ايام الله كلها عواشر وايام الله كلها رمضان، وكلها كاين الانسان كيحتاج المويعنات. هانتوما هاد الكتابة كلها اللي بالاحمر promotion، واللي فيها الابيض كيكون شوية الثمن طالع. وكاين بالنسبة للزيت، les pâtes، بعض الانواع في ال thon والسرديل كتا فيهم promotion. وقلت علاش لا ما نشاركش مع خوتي العزاز. ها نتوما الزيت ومعاه les pâtes حتى هو هنايا دايرين التخفيضات، دايرين معاه السفه، العشاق السفه، الناس العشاق السفه. ها انت يا اختي السفه مركبة بوديزه 5 لتر ديال الزيت، مركبة كيلو ديال السفه، ثمن جد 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 مناسب، تقدر 78 درهم، 78 درهم تخفيضات. هنايا 54 درهم، يعني باكية فيها تقريبا 6 ديال ال thon. هذه نوتيلا ثمنها البنات طالع، هاد النوتيلا هي اللي معنزه، هي اللي ما ترضاش واش تنقص من الثمن ولا تطيح من الثمن. كاين اتاي حتى هو فيه promotion بالنسبة لهذاك اتاي ديال التلمسيح، وكاين اتاي ديال الصحراء، كاين هذاك النسمه قشعره كتكون زوينة. العسل ها نتوما البنات باش تخلطوا الصفوف واش ديروا الشباكيه، والله يجيب الرزق ويجيب الصحة والسلامة. هذا غزال هذا العسل هذا، ولكن طالع شوية في الثمن صافي. وكاين العصير اللي هكا كيستعملوا، ما كاين ما احسن من الاستعمال ديال العصير ديال الدار. كاين الخل وكاين الزليفات اللي هذا وقتهم، رمضان جايب ماعنو جاي. ها نتوما البنات كاين اشكيلات والانواع، كاين هذا الشكل ديال الورده اللي هو داير بزاف موجود. كنت في مدينة الجديدة، كاين في جديدة، كاين في مدينة الرباط نفس الزواقه. وخا حتى جديدة كنت صورت معكم واحد الفيديو ديال المواعن واعرين واعرين واعرين، كاين الفريع ديال المواعن. هانتوما طريصلات كي دايرين حتى هما شكيلات ديال هكا حطان الصفوف والتميرات وداكشي ديال المكسرات كيكونوا صغار. كاين حتى الفرماج فيه ال solde خير موجود، ولكن انا كنهضر لكم انا على اللي فيه ال solde، اللي فيه promotion، اللي ناقص شوية في الثمن، اللي كيبغي يستغل هذا الوقت ديال promotion كياخذ حويجات كيحوزهم يكونوا ناقصين شوية في الثمن. تنقصي اختي 10 دراهم ولا 15 درهم من شي حاجة طايح فيها الثمن وتزيديها في حاجة اخرى، راك عارفه اي حاجة راها يعني محتاجه تهزي منها ولا تدخليها لدارك، خصوصا الحوايج المهمين من طبيعة الحال. والشوكولاط من غير نوتيلا هما كاين تشكيله في الانواع، ولكن طالعين شوية في الاثمنه، ما دايرينش فيهم solde. نتمنى يكون عاجبكم هذا الفيديو، يكون خفيف ظريف على قلوبكم. تحياتي لكم خوتي العزاز، جميع المغاربة فين ما كانوا، داخل الوطن وخارج الوطن، والتحيه للدول العربية كاملين. هانتوما ممكن نشوف اي حاجة هنايا. كاين اتاي اللي دايرين فيه برومو، وكاين اللي زايدين فيه برومو، كاين اللي ناقصين من هنا وحاطينه هنا، اللي ناقصينه من هاد اتاي زايدينه في هاد اتاي. شوفي هادي راها صغيرة، هاد اتاي صغير دايرين ليه 68 درهم، 68 درهم، فيها شوية تقريبا رابعه ما كايناش. 68 درهم يعني 1360. هانتوما كنور. ننصحكم البنات بلاش استعمال الكنور، بلا ما تستعملوه، ممكن ديروا غير السمن البلدي، تاخذوه تشريوه يكون على حسو طريقه ويكون بلدي مخدوم باليد. شي وحده تكون تقنو تعرف تخدم هاد السمن البلدي، هو اللي ننصحكم به، ديروا منه شوية باش تجي الماكلة صحية وما تكونش انسان يقلب غير على البنه وعلى الزواق. حاولوا نقلبوا على شي حاجة اللي هي صحية، شي حاجة اللي هي مفيدة للصحة. هانتوما راه كاين برومو في الزيت اللي كيتحتاج بزاف. الله يجعل غير الصحة والسلامة البنات وطول العمر. اي حاجة كدوز ساعتها، وما ناكلو غير اللي قسم لينا الله، وما نعيشو غير اللي كتب لينا الله. واللي يركز في هذا الشهر الكريم يركز على التقوى وعلى احسان وعلى الايمان وعلى التقرب من الله. والماكله راه ماشي هو رمضان موسم ديال الاكل، انما هو موسم شهر العبادة والغفران والتقرب من الله. والله يهدي الجميع، والله يرزقنا ويرزقكم حسن الخاتمة. اللي مريض الله يشافيه، واللي ميت الله يرحمه ويدوزنا ربي ويدوزو من فضله يا ربي. وتحياتي للجميع. وهذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى يكون خفيف ظريف على قلوبكم، ونتمنى المزيد من ال partage والدعم ديالكم اخوتي العزاز. الله يخطيكم، قناتكم، ومرحبا والف مرحبا بكم. هانتوما بعض الملابس تا هما راهما ديال البرد طايحين فيهم اثمنه ناقصين بزاف. كتعرفوا ملي كيقرب يخرج البرد كينقصوا من الحوايج ديال البرد باش يفكوا السلعة.